السلام عليكم ومرحبا بكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الطريقه ديالي كيفاش كنرقد الحامض باش كيبقى لمده طويله، يعني شحال ما خليتوه كيبقى وكيجي هكا الحامض اللي معسل ومعلك بطريقه اللي هي بسيطه وسهله. فتبعوا معايا الفيديو حتى الاخر. وبسم الله على بركه الله. هنايا بطبيعه الحال كنحتاجوا الحامض. انا عندي الحامض البلدي، يعني الحامض بوصره، كاين اللي كيقول ليه بوصره اولا الحامض البلدي اللي كيكون على هذا الشكل هذا. كتاخذوه كتغسلوه بطبيعه الحال يتغسل مزيان، وكتخليوه كديروه في واحد البانيو وكتعمروا عليه الماء. يعني من الاحسن تخليه واحد 4 سوايع حتى الليله كامله. علاش كتبيتوه في الماء؟ باش كيعمر هو بداك الماء، ما كيكونش عندنا الحامض ناشف. ملي كنرقدوه كيكون فيه داك الماء يعني كتير. من بعد صفيته من داك الماء، يعني خليته ليله كامله، صفيته من داك الماء وغادي نبدا ناخذ في الملحه. قطعته هكا على 4 وكتبقى ديك البلاصه التحتانيه يعني مجموعه، وكندير الملحه كيف ما كتشوفوا معايا دابا في الفيديو، يعني بطريقه سهله بزاف. كنبقى بنفس الطريقه حتى كنكمل ديك الكميه اللي عندي كلها. من بعد هنا فغادي ناخذ هاد القراعي هادو اللي كيكونوا كيتسدوا مزيان، يعني ضروري انها تسد مزيان، ما يدخلش ليها البرد ديال البلاستيك، كيكونوا يعني رخاصين في الثمن موجودين. وكنبدا كنستف في داك الحامض. غير هو بالطريقه ديال التستيفه، يعني كندكسوه مزيان، كنديروا بوحده حدا وحده، يعني كيتزير داك الحامض مزيان في ديك القرعه. يعني كنبقاو كنرتبوه بهذا الشكل هذا، ونحاولوا اننا يعني نزيروه، ما نخليوش الفراغ ما بين الحامض، ماشي غير نطلقوه هكاك في القرعه لا، وانما كتدكسوه مزيان في القرعه بهذه الطريقه. علاش؟ باش بلي كنديروه في ديك القرعه كيطلق لنا داك الماء. حنا عندنا الغرض بان هذا الحامض يطلق الماء ديالو. هذاك هو السر باش كيبقى الحامض كيصبر واحد المده اللي هي طويله، وكيجينا داك الحامض اللي معلك ومعسل. بعد ما عمرت القرعه مزيان بداك الحامض فغادي نغطيها ونخليها تبات ليله كامله. علاش كنخليوها تبات ليله كامله؟ باش داك الحامض كيتفاعل مع ديك الملحه وكيرخي داك العصير ديالو، يعني كيطلق لنا داك العصير ديالو. وهذا هو السر باش كيجينا داك الحامض يعني معسل وكيجي معلك وكيبقى محتفظين به يعني لواحد المده اللي هي طويله. الغد ليه هانتوما كتشوفوا، شوفوا شحال طلق، يعني تقريبا الربع ديال القرعه غادي للنص، يعني اللي طلق لنا ديال العصير ديال الحامض. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا، يعني هذا هو السر ديال نجاح الحامض الا بغيتوه يصبر معاكم. من بعد فهنايا خديت الماء كان عندي مغلي وبارد، يعني ما بارد عادي، كنزيد تقريبا الربع ديال الكميه فقط، غير الربع. هانتوما كتشوفوا حتى لين عمرت عليه، يعني ماشي تعمروا القرعه كامله، كتزيدوا فقط غير الربع، يعني الربع ديال داك عصير الحامض والربع كتزيدوه ديال الماء. من بعد فغادي نزيد الزيت، زيت نباتيه، غادي نغطي عليها، نكمل داك الربع اللي بقى ديال زيت نباتيه حتى كيتغطى الحامض كامل صافي. ونغطي عليه نزير مزيان ونخليه في واحد البلاصه، يعني من الاحسن انها تكون مظلمه، يعني كنديروه تحت البوطاجي اولا فشي بلاكار عندنا اللي ما كيضربش فيه الضوء، ونخليوه كيصبر عام عامين. يعني شحال ما خليتوه الحامض نهائيا واش كيخسر اولا كيولي فيه شي مذاق اللي خايب، يعني كيبقى الحامض. كنجبدوا داك الحامض اللي معسل، داك الحامض اللي يعني ديك الترقيده المزيانه ما كيخسر، ما كتبدل فيه حتى حاجه، يعني بطريقه اللي هي سهله وبسيطه. دابا الوقيته ديال الحامض ف يعني اللي بغى يرقد الحامض يجرب هذه الطريقه ويرد عليا الخبر. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى انه يكون نال الاعجاب ديالكم، تكونوا استفدتوا ولو بالقليل. ما تنساونيش من اللايك ومن البارطاج مع الاهل والاحباب ديالكم باش نزيد نتشجع في المزيد من الوصفات. فكنتمنى دعم المحتويات اللي هي مفيده ولو بالقليل. لهنا كنقول لكم خليت لكم الراحه، والى فيديو قادم ان شاء الله.